السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في الفيديو نتاع اليوم اللي غادي نهضر لكم فيه على هاد الزيت العجيبه اللي سميتها بيو وايل للمرأة الحامل. هما تنصحوا بها المرأة الحامل. انا كنت كنستعملها في الحمل ومن وراء الحمل، لان هاد الزيت هادي فيها مجموعه من الزيوت الطبيعيه اللي بينهم زيت البابونج وزيت الخزامه وبزاف نتاع الزيوت اخرى. هاد الزيت هادي كاتبين فيها انتي سيكاتريس انتي فيرجيتور، كتحارب التجاعيد وكتستعمل الجسم وكتستعمل ايضا للوجه. فيها القرعه الكبيره والقرعه المتوسطه وهذه القرعه الصغيره. انا وليت كنشري قرعه صغيره حيت كنديرها غير لوجهي. في الاول تاع الحمل كنت كنديرها للجسم تاعي كامل. هاد الزيت هادي معروفه هنا في فرنسا وكاينه حتى في المغرب، كتباع في الفرماسيانات وكتباع في لي بارافارماسي. القرعه الكبيره تنظن دايره 120 درهم، والمتوسطه ولا صغيره هي هادي دايره شي 80 درهم على ما اظن 70 درهم. بالنسبه للمراه اللي بغات ديرها لو كور نتاعها الجسم، تنصحك من كل نهار ديريها في الصباح وفي العشيه، ولا في الصباح وقت ما دوشتي ونشفتي الجسم ديالك مزيان دهني بها البلايص اللي كيخرجوا فيهم الخطوط نتاع الحمل، يعني الكرش والفخاد، وبالاخص لتحت نتاع الكرش والجناب اللي كيكونوا فيهم دوك الخطوط. في الاول كتكون حمراء في البدايه تاع الحمل ومن بعد كتولي بيضاء. هاد الزيت هادي لي افيكاس، كترطب الجسم بواحد الطريقه خياليه، وكتمنع الظهور تاع لي فيرجيتور نتاع دوك. فكيف كنقولوا حنايا فاش كتجبد ليك لابو تاع الكرش وكيبانوا دوك الخطوط الحمراء والبيضاء. اما بالنسبه للوجه، انا كنستعملها يوميا. وقت ما بغيت ننعس كنغسل وجهي مزيان ونشفو وندهن بها وجهي حيت ما بقاوش تيبان الكلف، ودوك الطبيعه القدام تاع الكلف حتى هما بانوا ليا تنقصوا. وبالاخص واللي مهم واللي تيهم العيالات كاملين هما التجاعيد. هاد الزيت هادي كتنقص من التجاعيد نتاع الوجه، التجاعيد نتاع الجبهه، التجاعيد اللي تيكونوا في الجنب نتاع الفم، التجاعيد اللي تيكونوا حدا العينين. حيت في الفتره نتاع الحمل كنحاولوا حنا العيالات باش نبعدوا على لي برودوي شيميك وعلى كاع دوك الكريمات اللي فيهم المواد الغير طبيعيه وفيهم المواد المسرطنه، حيت هادوك المواد كيكونوا مضرين الجنين والام. يعني انا كنصح كاع العيالات الحاملات باش ما بقيتو تبعدوا على لي برودوي شيميك. ما كاينش شي كريم كيتباع عند مالي الماكياج ولا عند الناس اللي مختصين في هذا الشيء نتاع لي برودوي كوسميتيك ما فيهش لي برودوي شيميك. يعني قليل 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 فاش كتلقاي شي كريم مصنوع من شي حاجه بيو. وباش حنا نيفيتيو هذا الشيء هذا، حيت هذوك المواد المصنعه وداك الشيء اللي هما دي برودوي شيميك هما اللي كيديروا الله يحفظ تشوهات الجنين، وهما اللي كيضروا بالام، هما اللي كيطيحوا الشعر، هما اللي كيخسروا الجلده نتاع الوجه ونتاع الكرش. حيت في الاول كيعطيوك واحد المفعول مزيان، ولكن من بعد راه كيضروا الداخل ديالك. هادوك الكريمات يمكن لك تستعمل ليهم راسك حيت حنا كبار وعندنا المناعه قويه يمكن تستعمليهم ليك، ولكن حتى تولدي انا كنصح كاع العيالات في الفتره تاع الحمل يعطيو باتساع لي برودوي شيميك. يعني حاولي تغسلي وجهك بصابونه تاع الكف وتمسحيه بما ورد وتتبعيه زيوت طبيعيه. الا عندك الزيوت الطبيعيه خديهم، ما عندكش خدي هاد الزيت اللي هي مجموعه تاع الزيوت الطبيعيه ما غاديش تضرك. يعني الا ما نفعتكش ما غاديش تضرك. وباش هاد الزيت هادي تدخل مزيان في الاعماق نتاع البشره، انا كنستعمل معاها الديرمالورول. هاد الجهاز هذا اللي كنظن كلشي البنات في المغرب وحتى في خارج المغرب وداخل المغرب كيعرفوه. غير النصيحه اللي غادي نعطيكم البنات على هاد الجهاز، ملي كنت في المغرب شفتهم كيتباعوا بزاف عند مالي المكياج. راه هاد السنينات نتاعهم دوك اللي كيتباعوا عند مالي المكياج راه ماشي مصنوعين من النحاس، مصنوعين من القصدير. مع الوقت كتلقاه تصدى، ولا تصدى راه في عوض ما تحيي الكولاجين اللي عندك في الوجه راك غير كتمرضي البشره نتاع الوجه ديالك اكثر فاكثر. داكشي علاش كنصحكم البنات الا بغيتو تشريو هذا الجهاز هذا حاولوا تشريوه من لي سيت انترنيت اللي معروفين، ولا حاولوا تشريوه من عند شي حد اللي موثوق فيه في المغرب،
ولا الا كنتو كتعرفوا شي حد عايش هنا في اوروبا يجيبوا لكم. اما باش تمشيو تشريه بوحدك من عند مول المكياج راه هادو كلهما صناعه تاع الشينوا وداكشي كله هو كيضر. بالنسبه لهذا اللي عندي انا كومونديتو من السيت نتاع امازون، كيحيي الكولاجين في الوجه نتاعك. يعني خاصك ديريه 2 فوا باغ سيمين، 2 مرات في السيمانه. وقبل من كل استعمال كتعمري الكاس نتاعك بالالكول وتخشيه فيه باش يتعقم مزيان، وتجبديه وتنشفيه، ومن بعد كتبداي كديريه للوجه نتاعك بحركات هكا. كتمشي وتجي البلاصه اللي مشيتي وجيتي فيها ما تعاوديش ترجعي. يعني كدوزي على الجبهه، كدوزي على الخدود نتاوعك، تدوزي على الجناب نتاع فمك. هو في الاول كيضر حيتاش كينغز، تيدير واحد النغيزات وكيرد لك الوجه نتاعك كله هو احمر. ملي كتشوفي الوجه نتاعك كله هو احمر، عرفي بانه دوك التقيبات اللي كيدير لك في الداخل نتاع الوجه احيا بهم الكولاجين اللي عندك في البشره تاعتك. فبذلك غادي تنقصوا عندك التجاعيد، وغادي تنقصوا عندك لي تاش بغون يعني البقع السمراء، وغادي تفتح لك اللون تاع وجهك وتولي وجهك منور كما تنقولوا حنايا. وإلا بغيتي البشره نتاعك تستافد اكثر، يا اما ديريه بوحدو وغادي تلاحظي بانه البلايص اللي داز منهم بحال كيتقشروا ولا كينشفوا، يا اما تستعمليه بوحدو. ومن الاحسن الا عندك شي زيت طبيعيه ولا شي كريم طبيعي ولا شي حاجه بغيتي الوجه نتاعك يستافد منها، ديري هاد الجهاز هذا نتاع الديرماروريل وتبعيه هاد الزيت الخطيره وان شاء الله غادي يبان لكم الفرق كبير في وجهكم. وتنصح العيالات الحاملات يشربوا الماء بزاف، حيت الا كنتي كترطبي من على برا وما كتشربيش الماء اللي كيرطب من الداخل راكي غير كتعذبي راسك. والنصيحه الثانيه هي المشيه. المراه الحامله كنصحها باش دير على الاقل نص ساعه نتاع تلامخش في النهار، وتشم الهواء النقي وتشرب الماء بزاف. وتنتمنى لكاع العيالات الحاملات ان شاء الله يفككم على خير الله يفكنا جميعا على خير. وشكرا بزاف، حتى الفيديو القادم ان شاء الله.